بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 117 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. هنتكلم النهاردة عن أحد الصحابة العظام، عبادة بن الصامت، واحد من الأنصار اللي النبي عليه الصلاة والسلام قال فيهم إيه؟ لو أن الأنصار سلكوا واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبهم. يعني لو هم في اتجاه أنا همشي في اتجاههم. النبي عليه الصلاة والسلام كان محب جدا للأنصار، لأن هم نصروا المسلمين ونصروا المهاجرين، هم اللي قووهم. فعبادة بن الصامت واحد من الناس دي، كان واحد من زعماء الأنصار اللي اتخذوهم نقباء على أهلهم وعشائرهم. يعني كان من ضمن السادة اللي يعتبروا رؤساء قبائل وعشائر. من أول عبادة بن الصامت من أول الناس اللي جت مكة وبايعت سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في بايعة العقبة الأولى. كان من 12 رجل مؤمن اللي هم سبقوا إلى الإسلام وبسطوا أيديهم لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام مبايعين ومتفقين مقوين للدعوة. وكان من ضمن 70 اللي رجعوا في موسم الحج التالي. برضو كان من ضمن الناس اللي بايعوا في البيعة الثانية للمرة الثانية، وكان من زعماء الوفد ونقباء الأنصار. في كل المواقف عبادة بن الصامت ما تخلاش عن التضحية والبذل والعطاء في سبيل الله. زي ما قلنا في غزوة بنو قينقاع إن هو ترك حلفه مع يهود بنو قينقاع وتولى الله ورسوله، وقال للنبي عليه الصلاة والسلام إنما أتولى الله ورسوله والمؤمنين، فينزل القرآن محييا موقفه وولاءه قائلا في آياته: بسم الله الرحمن الرحيم: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. سيدنا عبادة بن الصامت من المؤمنين اللي كانوا بينهضوا حول النبي عليه الصلاة والسلام حاملين راية الحق والهدى. عبادة هو الرجل اللي نزلت فيه الآية الكريمة بتحيي موقفه وتشيد بولائه وإيمانه. يعني مش أي صحابي ومش أي حد. هو مش بس كان نقيب من نقباء الأنصار، ده هو أصبح نقيب من نقباء الدين في يعني في أقطار الأرض جميعا. هو بعد كده هنعرف هو حصل إيه معاه لما تولى القضاء في فلسطين. المهم هو أصبح نقيب عشيرته من الخزرج، رائد من رواد الإسلام وإمام من أئمة المسلمين، اسمه يخفق كالراية في معظم أقطار الأرض، مش في جيل ولا في جيلين ولا في 3، إلى ما شاء الله من أجيال ومن أزمان. الصحابي عبادة بن الصامت سمع يوم من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بيتكلم عن الولاية، وبيقول الولاية والإمارة يعني أي حد يتولى أمر المسلمين أو يتولى دولة، يتولى مسؤولية دولة اللي هو الحكم يعني. النبي كان بيتكلم عن الكلام ده، وان اللي بيفرط في الحق واللي ما يصونش مال الله وما يحافظش عليه وما يحافظش على رعيته هيبقى شكله ايه مع ربنا، هيبقى مسؤوليته قد ايه عظيمه. فخاف وارتعد من الخوف من ربنا من المسؤوليه دي، فاقسم انه ابدا ما يكونش امير على 2. يعني قد ايه الرعب وقد ايه الخوف وقد ايه. في خلافه سيدنا عمر بقى، سيدنا عمر مرضيش يغصب عليه ان هو يقبل اي منصب او اي ولايه، لانه عارف ان هو خايف ومش عايز. لكن سيدنا عبادة وافق على انه يعلم الناس ويفقههم في الدين، فكان بيسافر لبلاد الشام. هو سافر مع معاذ بن جبل وابو الدرداء، ملأوا البلاد علم وفقه ونور، وكان مهنته ان هو يعلم وينشر الدين ويفقه المسلمين في دينهم. وبعدين سافر لفلسطين وتولى القضاء فيها بعض الوقت، وكان بيحكمها باسم الخليفة آنذاك مين؟ معاوية بن أبي سفيان. يعني سيدنا عمر كان مولي معاوية ولاية فلسطين، وخلى مين يبقى هناك في القضاء؟ سيدنا عبادة بن الصامت. كان هو بيحب المدينة المنورة، وكان بيحب سيدنا عمر، وكان بيحب عدل سيدنا عمر في الولاية، وكان بيعظمه وبيبجله أيما تعظيم وتبجيل. وكمان سيدنا عمر كان في المقابل بيحبه ويعظمه، لأن عارف إن هو عنده علم وتفقه في الدين، ولأنه من الصحابة الأوائل ذوي الثقة في الدين. وكان عبادة بيتمنى إن هو يرجع المدينة، لكن كان بيمتثل لأمر
ولي أمر المؤمنين وأمير المؤمنين سيدنا عمر. المهم طبعا المدينة عاصمة الإسلام ودار الخلافة، فكان سيدنا عبادة بيفضل البقاء هناك عند سيدنا عمر، لكن بيرجع ويتراجع ويشوف المهمة اللي بعثوا فيها سيدنا عمر بن الخطاب ويحاول يقوم بيها. فكان لما بيشوف معاوية بن أبي سفيان كان عبادة بيشوفه بيحب الدنيا ويعشق السلطان، وده كان حقيقي وحاصل. وعبادة من الرعيل الأول اللي عاش خير، يعني خير وعز سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، وتربى على ايدين سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، وسهروا النضال والكفاح وثقلته التضحية، وعنق الإسلام رغبا لا رهبا. يعني كان مسلم باختيار بحب، مش عشان خلاص الدولة انتشرت، الإسلام انتشر والدولة كبرت فخلاص هنسلم زي ما بقية الناس أسلموا. لا، ده هو اختار الإسلام في مهده، في بدايته خالص، وهو رباه النبي عليه الصلاة والسلام وأفرغ عليه من نوره ومن لوحه ومن عظمته. فكان بيقارن سيدنا عبادة ما بين سيدنا عمر بن الخطاب وعدله وعلمه وورعه، وبين معاوية بن أبي سفيان وحبه للولاية والسلطة والجاه. فكان دايما عايز يبعد عن المكان وعايز يرجع المدينة المنورة. سيدنا عبادة بيقول: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على ألا نخاف في الله لومة لائم. عبادة خير من يفي بالبيعة، فهو مش هيخشى معاوية بكل سلطانه، هيوقف له بالمرصاد لكل أخطائه، لأن معاوية كان له أخطاء في ولايته. وأهل فلسطين شافوا في الوقت ده عجب من معارضة عبادة الجسورة لمعاوية بن أبي سفيان. كان على طول بيشن معارضة شديدة على معاوية في أقطار كثيرة من بلاد المسلمين وبلاد الإسلام. فكان المعارضة بتاعت سيدنا عبادة دي قدوة وتعليم للناس إن أنتوا المفروض إنه تعترضوا على الحاكم لما يخطئ. ما ينفعش إن أنتوا تشوفوا الخطأ وتسكتوا. وكان في نفس الوقت معاوية مشهور بالحلم الواسع، ومع ذلك على قد حلمه الواسع الرحيب ده إلا أنه ضاق صدره بمواقف عبادة، ورأى فيها تهديد مباشر لهيبة سلطانه. ورأى عبادة من جانبه أن المسافة الخلاف بينه وبين معاوية ازدادت واتسعت، فقال لمعاوية: والله لا أساكنك أرضا واحدة أبدا، يعني أنا مش هقعد في حتة أنت قاعد فيها، خلاص بقى الخلاف اتسع والهو وسع. وغادر عبادة فلسطين للمدينة. كان سيدنا عمر ابن الخطاب شديد الفطنة، عظيم الفطنة، بعيد النظر، كان حريص انه ما يسيبش امثال معاوية من الولاة الذين يعتمدون على ذكائهم وبيستعملونه بغير حساب بدون ان يحيطهم بنفر من الصحابة. يعني ما كانش يسيبهم الا ومعاهم حواليهم نفر من الصحابة الورعين الزاهدين النصحاء المخلصين. طب هو ليه اصلا حاطط حد زي معاوية في الملك لما هو مش واثق فيه؟ لا، هو مش مسألة مش واثق فيه، هو معاوية شاب وعنده طموح ومحب للسلطة، لكن عنده مقومات القيادة وعنده مقومات الزعامة فيستفاد منه. ما علينا، مش هنتكلم في الجزئية دي خالص دلوقتي. المهم انه سيدنا عمر كان بيحيط الناس اللي زي معاوية بالصحابة اللي يقوموهم باستمرار ويكبحوا جماح الطموح والرغبة في الولاية عندهم، ويكونوا لهم وللناس أسوة حسنة وتذكرة دايما بأيام النبي عليه الصلاة والسلام. فلما شاف سيدنا عمر شاف عبادة بن الصامت راجع المدينة، سأله: ايه اللي جابك يا عبادة؟ ما الذي جاء بك؟ فلما حكى له اللي حصل بينه وبين معاوية، فسيدنا عمر قال له: ارجع مكانك فقبح الله أرضا ليس فيها مثلك. يعني ما ينفعش، الحياة مش هتستقيم وانت مش موجود في المكان اللي فيه واحد زي معاوية عشان تقومه. وأرسل لمعاوية كتاب بيقول له فيه: لا أمر لك على عبادة، يعني على عبادة، يعني أنت مش أمير على عبادة، عبادة أمير نفسه. فلما سيدنا عمر الفاروق يكرم حد زي التكريم ده، فالشخص ده لازم يكون في عظمة عبادة بن الصامت.
فكان هو عظيم في إيمانه وفي استقامته وفي ضميره وحياته. في العام الهجري 34 توفي عبادة بن الصامت في أرض فلسطين. هذا النقيب الراشد من نقباء الأنصار ونقباء الإسلام، تارك في الحياة عبيره وشذاه. كمل الحلقة إن شاء الله.